رحم الله الشاب شوقي السدوسي، انا لله وانا الى راجعون. كما كتشوفوا اخوتي، انا دخلت لمواقع التواصل الاجتماعي شي ساعة دابا وانا نلقى الخبر مؤلم جدا، كلشي لايحو. كنتفرجوا فيه، الكوميدي معروف في المواقع التواصل الاجتماعي، شوقي السدوسي هذا معروف، ما كاينش اللي ما تعرفوش، معروف مشهور، الله يرحمه. الدعوات ديالكم بالرحمة والمغفرة. هذه هي الدنيا. شوف، بنادم ديما يكون موجد، يعرف راسو ان غدا ولا بعد غدا. راه واحد الرسالة اللي بغا نوصلها، رمضان يلا داز، راه رمضان زين، ما تعرف شكون اللي غيصوم معانا، شكون اللي غيوصل ليه، شكون اللي ما غيوصلش. واش انا اللي كنتفرج، واش نتوما، واش راه كاين اللي صام معنا رمضان ديال 2025، وهذا رمضان اللي داز ديال 2026 ما صامش معنا، وكاين اللي غيصوم معنا 2026، ورمضان ديال 2027 جاي، ما تعرف انا ولا انت ولا شي واحد، ما تعرف شكون اللي السابق، ولا تكون غدا ولا الاجال. انا لله وانا الى راجعون. الله يرحمه، الدعوات ديالكم بالرحمة والمغفرة. الله يرحمه والله يصبر عائلته.